السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله بداية من الفيديو ده هعرض على حضراتكم إيه هو الجديد اللي أنا جيت بيه. بس قبل ما أتكلم في الموضوع ده حضراتكم ليكوا عندي وعد. إيه هو الوعد ده؟ الوعد ده هو إن أنا ما أقدمش ليكوا في القناة دي إلا كل ما هو جديد. طيب، جديد وخلاص أي كلام بيتقال تخريف؟ لا، جديد بأدلة صحيحة قوية في أعلى درجات الصحة والقوة إن شاء الله، وهتشوفوا حضراتكم ده بعينكم. طيب نخش في الموضوع على طول عشان ما نطولش. أول حاجة هنخش على ويكيبيديا ونكتب تكون الجبال، نشوف هما بيقولوا الجبال اتكونت ازاي. اهو هنا تكون الجبال. عشان ما نقعدش نقرا كتير، الصورة هنا اللي هم جايبينها دي بتوضح ازاي. هنا الارض بيقسموها لحاجة اسمها الواح تكتونية او الواح للقشرة الارضية. فلنفرض دي كده لوح وده لوح، او ده دي صفيحة ودي صفيحة، فبيضغطوا الاتنين على بعض لان هما المفروض ان باطن الارض مليان صهارة واللي بتطلع من البراكين. فضغط القشرة الأرضية الصفيحة دي على الصفيحة دي بيولد ضغط وعصر ما بينهم في المنطقة دي، فبيخلي الجبال تصعد بشكل عشوائي لفوق وبتنزل لتحت، يعني لفوق ولتحت. عصر بيبقى نتيجة عصر الصهارة اللي طالعة من باطن الأرض اللي هي الحمرة دي بتطلع لفوق، ونتيجة عصر بيبقى فوق وتحت. طيب العصر ده هينتج لينا اشكال منتظمة ليها معنى ولا بشكل عشوائي؟ لا، هيدينا اشكال عشوائية لانه عصر عامل زي الهدد كده، زي ما نكون بنهد عمارة بتتكسر وحاجات بتطلع لفوق وبتتطاير ملهاش علاقة ببعض. طب تعالوا بقى نخش على جوجل ونشوف هل الخرائط فعلا هتقول لنا ان الجبال باشكال عشوائية ولا ليها اشكال تاني. تعالوا نبص. هنروح بقى على جوجل خرائط، وهنخش على ما يسمى القمر الصناعي، اللي هو مش قمر صناعي، اللي هو تصوير بالطيارات. تمام. ونبص كده على سلاسل الجبال الضخمة، وهيجي لنا الوقت برضو نبص على اي سلاسل جبال تانية سواء ضخمة او مش ضخمة يعني. فنبص كده على جبال اللي هي فيها قمة ايفرست، اعلى قمة في العالم، اللي هي الهيمالايا. ننزل عليها كده ونشوف الشكل هيدينا ايه، هيورينا ايه. يعني انا نزلت هنا في منطقة، في اي منطقة عشوائية. بصوا حضراتكم كده بقى معايا، دي كده سلاسل جبلية. ملاحظين ايه هنا؟ دي سلاسل جبلية نتيجة عصر القشرة الأرضية مع بعضها وبعض، فطلعت لنا جبال بشكل عشوائي، ولا زي ما احنا شايفين ان هي جذور؟ صح ولا انا غلطان؟ دي كده مش جذور. تعالوا نقرب كمان. اهو، يعني ده جدر اهو، وبعدين الجدر الواحد متفرع منه كذا جدر. ادي فرع
اتنين، تلاتة اهو، ده فرع. وبعدين الجدر هنا منقسم لاتنين، الشمال منقسم لاتنين تاني برضو، وممكن الاتنين كل واحد منهم يتفرع تاني قسم تاني اهو. ها، عينين حضراتكم شايفة ايه؟ دي مش جذور، مش جذور اشجار دي، او جذور نباتات. يعني انا نازل في اي حتة. طب تعالوا نطلع. نطلع ونروح منطقة ابعد شوية نشوف الشكل، يمكن الشكل يتغير ولا حاجة. نفس الكلام. جذور برضو. دي سلاسل جبال الهيمالايا اللي فيها قمة ايفرست. بصوا تاني معايا، نقرب شوية. سواء التقريب زيادة عن اللزوم ممكن يخلينا ما نعرفش نشوف كويس قوي. اهي، وهي كمان عشان على خلفية بيضة من الجليد فواضحة. يعني الأماكن اللي فيها جليد في سطح الأرض فخلفيتها واضحة جدا، يعني إنها أشجار. يعني نقول سبحان الله. طب هما بينكروا ده ليه؟ يقولوا لنا إن هو نتيجة عصر، ليه ما بيقولولناش إن الجبال نباتات؟ أهو. يعني ده مش جبل ولا اتنين ولا تلاتة، لا ده كل الجبال. ها، جذور دي ولا مش جذور؟ تعالوا نقيس كده جدر منهم. حوالي 106 كيلو، وفي اكبر من كده. طب تعالوا نعمل مقارنة ظريفة. دي جذور اشجار حقيقية اهو. طب نصغر عشان يبقى ده جنب ده. ها، الاتنين واحد ولا لا؟ دي نتيجة ضغط الالواح التكتونية اللي هي القشرة الارضية بعضها وبعض وعصر جبال عشوائية، ولا دي جذور نباتات؟
وهننتهي على كده في الفيديو دوت، ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي. وزي ما حضراتكم متعودين من اي قناة على اليوتيوب، في نهاية اي فيديو بيطلب من المشاهدين الاشتراك وتفعيل الجرس والى اخره. فلو حضراتكم شايفين ان في جهد مبذول، اعملوا الحاجات دي. مش شايفين ما تعملوهاش، وكل واحد حر يعني. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.